البنات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مزيان؟ اش كتعاودوا بنات؟ قولوا لي شكون اللي باقي ما استفداتش من البرومو اللي دايرين لكم في رانيا شوب. بنات، راه vraiment دايرين اثمنه جد مناسبه. كما قلت لكم المرة اللي فاتت، اغلى حاجة غادي تلقاوها عندنا دايرة 150 درهم. ما شاء الله ما شاء الله، بزاف ديال الناس اللي جاو استافدوا من ال solde، والناس اللي باقيين ما استافدوش بغيت نقول لكم راه باقي كاين. اجيو، مرحبا بكم. اي حاجة تشهيتوها، بغيتو تلبسوها، غادي تلقاو عندنا في رانيا شوب. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوا كيقول لي رانيا واش غير في قنيطره هادشي، راه كاينين في les magasins كاملين. اي وحده جات عندنا مرحبا بها. شوفوا البنات، دابا ما بقات حتى شي وحده غادي تقول لي رانيا ديري لنا برومو. هذا راه ماشي برومو، شي حاجة اكثر من promotion. اغلى حاجة البنات دايرة 150 درهم. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوا على البوركيني، راه كاينين انواع واشكال. كاين بوركيني داير 130 درهم، كاين بوركيني داير 150 درهم. المهم كما قلت لكم، اغلى حاجة غادي تكون 150. البنات، حاجة اخرى بغيت نقولها لكم اللي كيوصلني عليها بزاف ديال les messages منا المحل ديال تماره. اللي خاصكم تعرفوا بالنسبة للمحل ديال تماره، راه اي حاجة كتكون عندنا في قنيطره راه كتلقاوها تما. اللي بغيت نقول لكم، مثلا شي حاجة راه كتكون حداكم، راه تقدر ما تبانش لكم. داك علاش كنقول لكم سكرينيو الحاجه. اي موديل عجبكم في la page ديالنا ولا صورناه لكم ولا شي حاجه، سكرينيو وديو معاكم، وريوه البنات اللي خدامين تما، غادي يجبدوا لكم l'article. البنات، هذا هو المحل ديالنا ديال رانيا شوب. حنا جينا حدا الكراج ديال الحوزي. كما كتشوفوا البنات، هنايا كاينين دوك المحلات اللي كيكونوا ديال الدراري، اللي كيبيعوا الحوايج ديال الدراري. الجهة الاخرى كاينه البنات تما القيصريه ديال السملالي. راه حنا باينين، راه حنا تقريبا حدا stop، ماشي تقريبا، حنا راه حدا stop. جينا غادي تبان لكم رانيا شوب.